السلام عليكم، واش la famille؟ كي داير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نهاركم يدوز بخير وعلى خير. انا الحمد لله ديما بخير. قبل ما نبداو، ما تنساش تكومونطي، اللي باقي ما تابوناش تابونا، وما تنساوش ديروا j'aime الخوت. عطونا دابا غنصايبو فطور ومن بعد نكمل لكم الفيديو، كيفاش غيخرج ال vlog اليوم، كيفاش غادي ندوز النهار ديالي. غتشوفوا مغربي في برشلونه، اشرف في برشلونه، كيفاش غيدوز النهار ديالو في برشلونه. يلا بقاو معايا. كما كتشوفوا غنطيبوا البيض دابا، بيض اتاي. دابا الساعة 10:30 ديال الصباح. طيبوا البيض. هادي الغربة الخوت، الغربة خصك تكون اي حاجة كتعرف كديرها. تهز البيض، طيب الماكلة، طيب الدجاج، طيب انواع ديال الماكلة. هانتوما البيض ديال الصبليون، شوف البيض ديال الصبليون كندير مع هاد الفرماج هذا. عرفتي الفرماج هذا كيديرو فوق سباغيتي وفوق les pâtes، كيجي واعر فوق البيض هذا. الشوفان بعد خطرات كنفطر بالشوفان، اللي ما كيعرفش الشوفان، هذا هو بنادم خاصو ينوع، ما ياكل هادي وما ياكل هادي، فهمتو؟ هادي هي الدنيا. نهزو هادشي هذا عاوتاني. الله الله الله، عاوتاني كيتفزك. عاوتاني كاع تكب. هذا هو يطلع. تكب ليا كاع اتاي. هذا هو الاتاي اللي كنستعمل، سميتو الشاقور. ها هو الشاقور، الشاقور يا اخواتي، الشاقور. السكر عاوتاني كنوريكم المقادير، هذاك الشيء بالمقادير اخوتي. هانتوما كما كتشوفوا عندي البراد الخوت، ها هو البراد، باش ما تقولوش هذا طلاب ولا شي حاجه، راك عارف بنادم راه كي انا ماشي كاملين، ما كنجمعش كاملين، كاينين شي وحدين هنايا في اليوتيوب الخوت كي كتشوفنا كنديرو اليوتيوب كيصحابنا سعايين ولا ما عرفت شنو هو. عندنا الحمد لله، عندنا كلشي ديالنا، فهمتي، كلشي ديال الله، عندنا الواقع على جوج، كلشي ديال الله الحمد لله، كل نهار ورزقو، فهمتوا. اليوم عندك فلوس، غدا ما عندكش، وغادا بحال هكا الدنيا مدرسه. علاش كندير في الكاسرونه؟ الكاسرونه الخوت كندير فيها دغيا، كنعكز البراد، فهمتوا. الكاسرونه كندير فيها اتاي طق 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 شنطن، فهمتوا، دغيا دغيا كنغسلها كنحطها. البراد الخوت كيبقى في هذاك اتاي كنضيعو، ديما خاصنا نشري paquet اتاي غالي، فهمتوا، ماشي غالي، التضيع خايب، كيقول لك التضيع واخا ما مزيانش عند الله التضيع، فهمتوا. بنادم ديما اللي يدير quantité اللي باغي هو، هادشي اللي كاين. دابا اول ما كيغلى نحطو شويه ديال الاتاي هنايا، كانت متقوبه من التحت اللي كاين، الاتاي ضاع عليا، نردو هاديك البلاصه ديالها. نديرو شي ديال نشعلو هذا عاوتاني الزيت. بالنسبه للناس اللي ساكنين في اسبانيا ما تبقاوش تمشيو للميركادونا، الميركادونا عندهم الحوايج غاليين، ولا تمشيو لليدل، ليدل ماركه المانيه. وعندهم الحوايج رخاص، فهمتوا؟ يعني بحال هادي مثلا شحال باش شريتها باورو، يعني 93 سنت، لا 90 سنت، واقيلا 90 سنت. يعني عندهم حاجة رخيصه، حاجة شابه ديال الجزائري، حاجة شابه. تحية لناس Algérie. نديرو السكر. نتمنى اليوم هادشي كيتخوى ليا. غنوريكم هاد البلاصة هادي هنا فين كنخبي الحوايج ديالي. كما كتشوفوا اتاي، اللوبيا، السكر، العدس الفوق، فهمتوا؟ الحاجة القطبانيه، كيفاش كيقولوا ليها؟ القطنيه، الحاجة القطنيه. الثلاجة هي الثلاجة، عاوتاني الثلاجة راه حاط تما، حاط البقري والشرقي هانتوما اشرف كيفاش كيعيش اسبانيا. الحمد لله عمرنا ما طلبنا من عند شي واحد، ديما برزقنا. كيقول لك الخوت في اوروبا خصك تكون كي المنشار، يعني نازل مقطع وهو طالع مقطع، فهمتوا؟ يعني خصك المنشار مقطع. بنادم في اوروبا ديما يعول على راسهم ويعول على الله، فهمتوا؟ ما تعول لي على شي واحد من العائلة ديالك ولا شي حاجة هذيك. الحمد لله دابا بخير والله، يعني فهمتوا؟ سبحان الله، الله ملي كيبعد عليك شي واحد، شي انسان ولا شي انسانه في التليفون، يعني بحال سبحان الله كيفاش انا غنعاود لكم. يعني التليفون الخوت، يعني دابا شي سيمانه دابا تبلوكات ليا la carte ديالي، يعني سبحان الله دخلوا عندي شي ناس الواتساب، تبلوكا ليا الواتساب، تبلوكا ليا كلشي الحزام، فهمتوا؟ الحمد لله دابا درت نمره جديدة، اقسم بالله الا كنعيش الحياة السعيدة. التليفون ما كيصوني ما والو، ثقيل الخوت والله الا بخير، لا دريه لا دري، solomito بوحدي في الدنيا. هذاك ايه انا خوتي ما الصراحة انا تمشي مع الكوار، الكوار بعدا تربح منهم بزاف ديال الحوايج، فهمتي؟ يعني تتعلم اللغة، تتعلم بزاف ديال الحوايج. اما تبقى مع العرب اش غادي دير؟ ما غادي دير والو. غيبقى يقول لك ها هو فلان، ها هو تزوج، ها هو واحد جا من موراك دار الوراق، ها واحد ها هو اش كيدير. النميمة، النميمة وصافي. سبحان الله ديك النميمة كتخرج لهم في ولادهم، فهمتوا؟ يعني النميمة كتخرج لهم في ولادهم، كتخرج لهم في بناتهم. ما خرجتش في ولادك، ما عندكش ولادك، غتخرج لك في والديك، غادي تخرج لك بزاف ديال الحوايج. يعني بنادم عمرو ما يصافي، هادشي اللي كاين. تجي تشوفها اتاي البيض، نسيت ما درتش الفرماج، تفو نديرو الفرماج دابا. هانتوما بالنسبة للناس اللي ساكنين في اوروبا، هانتوما الدانون هذا رخيص، ها هو شوفوا وليو تجيبو من ليدل، فيه بلاتي 2 3 4 5 6، 6 الحبات فيه، 6 الحبات، 6 الحبات اورو. هانتوما كي داير fraise من الفوق فيه هذاك ال vanille وتحت ال fraise، واعر والله الا واعر من ليدل. علاش كنقول لكم ولا تمشيو ليدل؟ بزاف ديال الناس هنا في برشلونة ما عارفين شنو هو ليدل. المقله كنجيبوها هنايا، كنسمع داك بس. الكاس هذا هو الكاس المفضل عندي الخوت والله. هذا جابوا لي واحد السيد، جابوا لي انا femme دان صراحة الله بلا ما نكذب عليكم، جابوا لينا فيه العسل ابلو، وانا نخلي هاد الكاس هادي عزيز عليا وانا نخليه، فهمتوا؟ عجبني وانا نخليه. انا غنجبد لكم دابا واحد البوديزه ديال l'essence، استناوني. ها هي البوديزه الخوت. هنا عاوتاني كنخبي الحوايج ديالي هنايا، عاوتاني la sauce tomate. ها هي الزيت ديال المغرب، كنكبو غير شوية باش كتعطي واحد المذاق ديال البلاد. وهذاك اتاي كنديرو ليه بحال هكا خوت. الله الله، كتهز الطبسيل هذا كنحطوه هنا باش اخوتي ما طيحش شي دبانه تما ولا شي، ما كاينش الدبان ولكن ما تعرف، on sait jamais، on sait jamais. هذا هو الطبق ديالنا، انا باش كنفطر اغلبية الاحيان هذا باش كنفطر. خبز ها هو لهيها. المهم يلا الله اكبر. هانتوما كيما كتشوفوا الحمد لله كناكلو رزقنا، كناكلو رزق بنادم، ماشي بحال شي وحدين كاينين في الالمان معولين على راجلهم ولا معولين على سميتو، فهمتوا؟ حنا الحمد لله طالعين بدراعنا، يعني ما كنعولوا على حتى واحد. يعني كاينين شي وحدات في الالمان كيبروفيتيو، فهمتوا؟ يعني كيمشيو مع هذا كيمشيو مع هذا، فهمتي؟ راه عارف راسو، انا اللي كنهضر عليه راه عارف راسو. وزايدها امها كتقول لك حكا بنتي وبنتي وبنتي. غنوريك بنتك شنو، نجبد لك ال dossier ديالها كامل شنو كدير، نجبد لك الدوسيات ديالها كاملين شنو كدير. كتعرفوا تهضروا على الناس، كتعرفوا تهضروا على روحكم. فطور خطر اخوتي والله. بالنسبة اللي ما عارفش علاش كنهضر، كاينين واحد الجراثيم يعني بنادم ما داير ليهم والو. يعني انا فايد انا دا تجبد الصداع انايا، يعني جي عندي انايا ناقدني انايا، علاش كتناقد العائلة ديالي؟ فهمتوا؟ بحال دابا مثلا ندابز واحد، يعني واحد منكم اشرف دابز مع واحد من les fans ديالو، يعني ما غاديش يجمع les fans كاملين، يعني واحد عاير اشرف يعني غادي نعايروه هو، ما غاديش نعاير الاخرين. كاين واحد الجونتومه عايشه في الالمان، يعني الهضرة جوج كتمشي تبقى مسكين عند الوالد ديالي كتبقى تهضر، يعني تشكي ليه وهادي وهادي، فهمتي؟ يعني الوالد مسكين ما عارف والو، يعني كون كنا بغينا نجبدو الدواسه كون جبدت ليه الدواسه نقول لها شنو كدير وشنو كدير، فهمتي؟ عندي الدواسه ديالها قد هكا، ولكن حنا ولاد الناس. يا ودي الله يهدي ما خلق وصافي. قال لك اللي ما وصلكش، قال لك اللي ما وصلكش كيضربك بحجره، يعني كيوصلك بحجره. يعني شنو هي حجره؟ يعني كيوصلك، كيهضر عليك ولا كي. سبحان الله حنا فينا الطبيعة المغاربة حنايا هادشي الجزائرية، يعني علاش كنعترف بهم؟ يعني ماشي كنبغي نجيب المشاهدة ولا شي حاجة كنقول الجزائرية، يعني والله العظيم الا الدولة هذه يعني عزيزه عليا. عندي صحابي جزائريين كانوا معايا في الحبس الجزائريين، يعني رجوله، يعني رجوله من الطفولة، يعني كيتعاونوا، فهمتي؟ يعني واخا فيهم واحد الحاجة عاوتاني الاداب، حنايا والو ما فيناش الاداب. هادشي اللي كاين الخوت، ولا اله الا الله، الله يهدي ما خلق وصافي. والله كتشوف شي حوايج كون كنت كنحكم، والله كون كنت كنحكم نجمع كاع ديك الجراثيم كاع نقطع لوالديهم وماجليهم، فهمتي؟ والله حتى نقطعهم ليهم اقسم بالله، هذوك الجراثيم كاملين. ماشي كنهضر على كلشي، ملي كنهضر انا عارف، يعني عارف على ما كنهضر، كنهضر على شي جراثيم. وحنا الحمد لله ديما عندنا اليقين في الله، فهمتي؟ ما كنخافوا من حتى واحد، حنا كنخافوا من الله، وهذا الشيء اللي كاين الخوت. المهم خوتي تنرجع لكم. المهم الخوت غندوشو دابا، غنبدل عليا ان شاء الله وغادي نخرجو نوريكم كيفاش كندوز النهار ديالي. المهم غندوش ونرجع لكم. Voilà، بقيت انا غنخرجو دابا، نضرب اخر طله في المرايه، تبوكيصه. يلا سيدي، على بركة الله، بسم الله بسم الله بسم الله. هادو لقيتهم هادو ديك الخطرة، شو ماكس لقيتها الزيت وصافي، نعطيها لشي واحد مسكين ما عندوش شي حاجة. ها الميكات الزبل حتى هي غنزلوها ان شاء الله. نوريكم هذاك الشيء بالتفاصيل شنو كندير، كيفاش اشرف كيدوز النهار ديالو، ماشي شي نهار راك عارف الخوت. لا كان عنده اوراق دير programme لحياتك، فهمتي؟ بنادم يمشي la salle، الخدمة، يعني ترتب الحياة ديالك. احنا قربنا لهذاك السيد الغليظ. Hola, ¿qué tal? ¿Tú tienes el iPhone 7? Saluda, saluda mi hermano. ¿Tú tienes el iPhone 7? No, no tengo. No, este Samsung, ¿ya? No Samsung. Samsung, iPhone. Aber iPhone tienes, ¿no? Tienes eso, ¿quieres nuevo o segunda mano? Segunda mano. Segunda mano. Sí. Segunda mano puedo conseguir. Sí. ¿Cuánto? Hasta que Más o Plus o normal. No, Plus. iPhone 7 Plus. Sí, porque la gente en Barcelona pregunta iPhone 7. No, no sabes. No. No. Ok, adiós. Gracias. دابا لقيتوني خرجت من عند هذاك الباكستاني، هذاك هو اللي كنقول ليه غوضو. شفتوا الفيديوهات ديال القدام، يعني جارنا كان هو في المانيا. نسيت قبيله ما دوتش معاه بالالمانيه، والله الا نسيت، دوزت معاه بالاسبانيوليه. ودابا كنتسنى في الدري، هو غيجي عندي دابا، واحد من العائله ديالي، غنمشيو نشربوا قهوه ان شاء الله. انا ديال الاوقات ديالي سبحان الله، ملي كنخرج من الدار وانا كنضحك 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 والله. قال لك ربي مولاها، فهمتي؟ يعني تبقى تضحك، يعني علاش غادي تبقى تفكر في الوراء، غتبقى تفكر في الخدمه، تبقى تفكر، بقى تضحك بعدا. هادشي اللي غنربحو من الدنيا غير الضحك والله. والضحك في القانون، ماشي كنضحكوا على الناس، مع بزاف غيقول لك كتضحك عليا ديما على ديك غوضو ولا كتضحك على الناس. المهم كنخلقوا السعاده، بغيتي تقول اللي بغيتي تقولوا، يعني ما بقاش كيهمني انا داك الهضره ديال الناس، الانتقادات ديال الناس. يعني ما حدك كدير اليوتيوب، يعني كيقول لك الشطاح لازم يوري وجهه، اللي كيشطح لازم خاصو يوري وجهه. يعني الانتقادات ديال اليوتيوب من عند الناس، يعني لابد خاصك تكون متيقن، يعني كاينين الناس ما غيقبلوك وكاينين الناس ما غاديش يحملوك. يعني راه هذه هي الدنيا، يعني راه حتى في الحياة الواقعية كتكون بحال هكا، يعني كاينين الناس غادي يبغيوك وكاينين الناس ما غاديش يحبوك. يعني بحال ميسي وكريستيانو، كاينين الناس كيحبوا ميسي وكاينين الناس كيحبوا كريستيانو، وهذا الشيء اللي كاين. حنا دابا كنتسناو، ها انتم لقيتونا هنايا، الشركة الدنيا كتطلع في الحجرة. المهم الخوت كيما شفتوا، يعني باكيطة، جوج باكيطات بأورو ها هما، ولقيتونا دابا غادي للدار الخوت. عندي واحد الكاميله درتها، يعني درتها قبيله، درتها في الصباح يعني، وخلي كليت منها شويه وخليتها. دابا الخوت غادي للدار نمشي نقصي، يعني بنادم يمشي يعمر الكريشه. واش غديروا؟ ها انتم كيما كتشوفوا حدايا كلشي هنا فين ساكن انا، كاين الحوانات كاين كلشي، يعني واحد الناحيه مزيانه فين ساكن واحد الناحيه خايبه، فهمتي؟ المهم هادشي اللي كاين الخوت، كنتمنى يكون عجبكم هاد الفيديو، ما بغيتش نطول فيه بزاف، فهمتوا؟ يعني كما وعدتكم انا شونجيت ال contenu ديال la chaîne، يعني مره كندير لكم فلوغات، مره كندير لكم كل نهار ونهار، فهمتوا؟ انا ما كنعرفش، هذا هو الفلوغات، يعني كل نهار واش كيجي فيه، وهادشي اللي كاين. المهم. المهم تهلاو لي فراسكم الخوت، كان معكم اشرف كازاوي، تحياتي.